عسلامة ومرحبا بكم اليوم معايا في فيديو جديد ان شاء الله يعجبكم. كالعادة فيديو جديد وروتين جديدة، ما في بلاصة تعودتوا بيها واستانستوا بيها، هي كوجينتي الحبيبة. قاعدة نصور في التحضيرات متاع نويل، قاعدة نخمل في الدار، حاسيل وما نحكي لكمش سقية تو مش حاسة بيوم نهار كامل نجري ونسلت. ربي يعين الجميع وكهو مو في بالكم حماتي جايه بحذايا دونك ربي تستر وربي يقدر الخير. اليوم باش نكملوا طرف اللحم اللي عملناه المرة اللي فاتت، روز بيف اللي عملناه في الفور كيف ما شفتوا كان تفرجتوا فيه الفيديو بطبيعة. الطرف اللي قعدت باش نطيبوا بيها عشانة وباش تشوفوا التحضيرات وكيفاش ولدي كي يدخل معايا الكوجينة شنو يعمل، شنو الحوار اللي يدور بيناتنا وكيفاش رد بالك وسايس وحاسيلوا كل شيء على عينيكم. تفرجوا واحكموا وقولوا لي رايكم. دونك كيف ما قلت لكم قعدت لي شويه اللحم المره اللي فاتت، مانيش باش نلوحها، هي طيبه بطبيعتها في الفور مفوحه. دونك باش نطيب بها روز. بما اني روحت من الخدمه مزروبه اكل اللحم باش نقصو طروف صغار باش ما يشديش برشا وقت وما يقعدش برشا باش يطيب. ما نعرفش طيبتوا معاكم قبل الروز ولا الروز باللحم، ما هو تشوفوا الوصفه معايا وجربوها وردوا لي الخبر. اول حاجه بديت بهيك المقفول العجيب والغريب، وفما مفاجاه ماهيش باش توخر عليكم. تحكي على المقفول وما تابعوا. الحاصل خذيت 4 سنون ثوم تقريب كبار، والا اللي عندها اقل معناتها سنون ثوم تاعها صغار تاخذ راس كامل، راس ثوم قشرته وهرسته والا عصرته كيف ما شفتوني، وحطيته على النار مع شويه زيت زيتونه وشويه زيت نباتي، خلطت الزوز زيوت مع بعضهم وخليت الثوم متاعي يتقلى، وشديت طريف اللحم اللي عندي هذيك نظفتها من الخيط اللي فيها ونحيتها معناتها نظفتها بالكدا وقصيتها طروف صغار باش في ساعة يطيبوا كيف ما قلت لكم. بعد ما الثوم متاعي بدا يتقلى رميت طروف اللحم، حطيت شوية كركم، حطيت شوية زعتر وكليل، وظهر لي الزاوية متاع التصوير ماهيش باهية دونك بدلتها، ما نعرفش ظهر لي اتعس. حاسيلو قليت هيك اللحم شويه حتى فين دخل فيه الكركم والزعتر والكليل والثوم، ومن بعد حطيت زوز مغارف طماطم معجونه، طماطم كونسونطري، وقليتها شويه مع الخليط متاعي باش نطيب الرطل. دونك باش نحط عليه زوز مغارف كبار طماطم معجونه. الروز نوريكم الماركه اللي شريتها المره هذه عجبتني برشا، نلقى كشكارة ب5 كيلو، نحبك اللي ديما تركينتي تبدا عامرة دونك خذيتها ما قلتش عليها لا. الطماطم متاعي والا الصوص متاعي قاعدة تتقلى وقاعدة تحضر، وباش إن نغسل الروز كيف ما شفتوني. مع الصوص حطيت شوية فلفل أحمر، حطيت شوية ملح، وحطيت عواد قرنفل وخلطت الكل مع بعض، ومن بعد زدت الماء سخون باش في ساعة يطيب. كيف ما قلت لكم روحة مزروبة يلزمني نحضر ما لذ وطاب للصايرات اللي يروحوا من القرايه جيعانين. مادام الصوص متاعي طابت ولا مش طابت، هي مادام تقليت بالكدا زدت الماء نستناه باش تغلي باش نعاود نغسل هيك الروز مرتين ولا 3 حتى فين الماء متاعو ينضاف ويصفى، ومن بعد باش نحيلو النشويات اللي فيه الكل باش يطيب بنين وفي حقه. بعد فرغته في الكاسكاس باش يستقطر، وحضرت الخضرة اللي باش نحطها. عندي البطاطا، عندي الحمص، وعندي الفلفل الاخضر اللي باش نقليه من بعد. Je peux dire bonjour? Oui, si tu veux. Aslan! Moi, je vais faire un gâteau de plus. Moi, je vais faire un gâteau très particulier. Je sais. Je vais en faire un. Oh, il y a plein de goût. Je vais. Je pense pas qu'on en a fait des gâteaux à la poire. بالشوكولاتة شوية، بالشوكولاتة وشوية باهي. Ouais. شنو يلزم زوز عظمات. Moi, je veux plutôt un gâteau juste aux fruits. لا يا تاج لا، اعذر له بالشوكولاتة الجاتو اللي عنا اليوم.
Ah bon? Au pire, ça sera un gâteau chocolat. باهي. Chocolat. رد بالك الشوكولا. Je pourrais faire les ingrédients. Le lait, je pense qu'on en a besoin. Je le mets à côté des œufs, ici. Il nous faut quoi des ingrédients? يجي باش تقص الزبد. رد بالك. 100 غرام. لا 100 غرام. هذه 25 25 25 25. Et donc c'est 25, 50, 75, 100. Attends, je vais Ça. bien viser. Attends, شوية عيشوا لي. là. Voilà, c'est bien. رد بالك صوابعك. استنى شوي. ضربت صبعك. Non. Mais j'étais presque. رد بالك. ها تو قص قد قد. Des... رد بالك. غسلت يديك قبل؟ Non. Oh, c'est pas grave, je le ferai juste après. On va dire que j'avais les mains sales. استنى نعمل اغسل يديك برا. Oui. On va mettre ça là. Coche ça. Ça. Je mets là. هاي شنو قال لك لهنا؟ Alors, c'est اقرا لهنا بريشوفي لو فور. préchauffer le four à 75 degrés ou à 75 degrés Celsius électrique ou 185 grammes Celsius en gaz. باهي ومن بعد اقرا اللي بعده. Après, mélangez le contenu du sachet mix avec 2 œufs. Mélangez le contenu d'un sachet mix باهي avec 2 œufs. باهي. 2 œufs, c'est 2. سكسر بشوي. اصبر استنى يما. استنى عيش ولدي. J'ai une idée. J'ai trouvé une méthode et qui pouvait marcher. En fait, on fera ça. لا اي Ça marche pas. سي با سا سي كو يلزمك بحذا الوحده تصور تكسرها من غادي. دقيقه خل. فوالا زيد ما تنزلش برشا. Ok. نكف. ايوا حلها غادي. ركز فوالا تري بيان. Il y a une mini coquille. فوالا استنى اصبر فرخ لهنا. Sachet mix. صب شوية عيش ولدي. كيف عاود أقطع. J'ai mis moitié pour que ça fasse le début. Je vais même un peu. Je vais juste mettre de l'eau cette fois-ci. Après les œufs. Avec 2 œufs. 100 mm de lait. 100 millilitres. De lait et 2 grammes de beurre ramolli. 100 millilitres تقريبا هذه. Tout ça. وي هاي يمشي. Et ça, et Ça. c'est tout ça de beurre ramolli. Ils ont dit du beurre ramolli. نجم تحرك بهذه. Bah avant il faut mettre لا صب خلط هذوكم الساعة شوي ورد بالك السكر. ça. شوي فيسا خاطر C'est bon. رد بالك تقلبه. En fait le lait c'est fait pour me refroidir le beurre. Et au moins ça cuit pas les œufs, on n'aurait pas une omelette. Ça serait pas très bon. استنى نشوف
Je peux faire comme ça? ليش Non, attends. سي بون سي بون Je l'ai vu. سي بون قصيناها يما La prochaine fois, je vais t'en ما ريتوش نقص صب بشويه ما تقلبش برك فازي فوالا Et après, on va regarder tout après, c'est là. Oh, j'ai mis. شويه c'est bien. Je mélange. À mon avis, je mélange. Ajouter. Tu sais la prochaine étape? شويه بعد قلك La pâte est pas encore bonne. Je pourrais manger la fin. La pâte qui restera. Oui? هيدا حرك عاد D'accord. بدك تقلبها رد بالك التليفون Ah. شنو Non, j'en ai eu sur la main. Oh, j'ai pas goûté. نزيد الخضار برنامج Ouais. Ça va être un peu meilleur. صب شوي صب شوي يس J'en ai mis. يس بعد On appelle ça le crème ici. J'espère que c'est pas grave. شنو اللي تخيل Que en fait, bah, j'ai fait ça pour faire que la pâte est bonne. c'est d'ailleurs c'est au contraire شنو قالك Que la pâte sera réservée. faut mettre le 3/4 قالك Et après, on pourra manger le reste. نو باهي برجي تجيب الحليب ده هو بقى Je mets combien? استنى Tu me dis stop. استنى صب هذه ساعة هذه شوكولاتة باغ كونتر رد بالك Ah, pour une fois, t'as pas oublié les ciseaux. grâce à toi صب مش برشا ما تعملش هكاك كي بعد ما تعرف اللي كل شيء هبط تضرب ضربة صغيرة صب شوية حليب C'est pour que... صب شوية لا هكاك ما تراش شوية ولا يزيح حرك بشوي Ouais. Oh, dommage maintenant la pâte est plus bonne. هيك تضرب التليفون Attends, j'en mets un peu partout pour que la pâte soit bonne. باش نسخ دبش كوز المريوح باش نصبو مش خليو شوية الهدايا سي با غراف Ouais, c'est pas grave. Tu m'en mets à 100? Maman, je crois que là, il y en a assez. Parce que quand même, Hidaya, ça serait bien qu'elle ait assez de nature pour elle. Attends, maman, là, Hidaya, elle va avoir trop de... Maman, Hidaya, là, elle pourra pas manger. Hein. Là, elle a pas assez de nature. سي با غراف ماهيش باش تحب يرد بها ما نحبش الجاتو
Oh. Oh non. رد Me بالك laisse لا faire طيح في adorer. السيبور هاي شوي. S'il te plaît, tu m'en laisses. T'es pas gentil. هاي يوجعلك كرشك مادام بالواحد الليل. هاي تفضل. Yeah. Je vais goûter si elle est bonne. Ça va aller. Elle est quand même mieux nature. رد بالك تضرب السيبور هاي شوي. رد بالك تضرب السيبور هاي شوي. T'inquiète, c'est la millième fois que tu me dis. وي اما تقريب برشا التليفون انت. ان شاء الله المقطع هذا ما يكونش طويل عليكم. ما حبيتش نقص الصوت باش نوريكم شنو نحكي وكيفاش نهر وكيفاش نوسع بالي مع ولدي. بورتون راني والله وقت نحضر في التحضيرات اللي تفرجوا فيهم الكل مبيله تعب ما فيا حتى عرق صحيح لحد الان. معناتها اليوم نهار اخضر عليا، اما ما يدوم حالها. وكيف ما قلت لكم قاعده نخمل في الدار، فما برشا فيديوهات تصوروا ان شاء الله نمنتجهم في ساعه وما نبطاش عليكم بهم باش يعطيكم افكار للمات العائليه يشجعوا اللي عندها تركينتها داخله بعضها كيف حالاتي، ونشجعوا بعضنا ونعاونوا بعضنا، وكل واحد كيف ما نقول لكم ديما يقضي بالجهد اللي عنده. كيف ما تعودتوا بيا ما نخبي حد شيء اللي فما هذاك هو. اليوم داري مخمله غدوه داري داخله بعضها. اليوم عندي ما نطيب غدوه ما عينيش نكمندي. اليوم نطيب باللحم والحوت غدوه عندي ما عنديش نطيب كان بالخضره. واللي يحضر ستر والحكايات هذو الكل موجودين في كل دار. كيف نصور في بالكم بيا نحط الكاميرا وننطلق ونسرح معاها. مادام الرز متاعي طاب ومادام الكيك متاعي في الفور على 170 درجة تقريب، حطيته تطيب في عقل وتو تشوفوا من بعد النتيجة النهائية. مادامني واقفة قلت خلي نكمل نظم كوجينتي باش غدوة كي نقوم وطيب قهوتي نلقاها منظمة ولابس عليها. استانستو بالمعون واستانستو بالمسلسل متاعو اللي حلقاته لا تنتهي بتاتا. وقد ما يبدأ العبد واقف في الكوجينة قد ما هو يغسل وينظف. هوني الرز متاعي سقيته مرتين باش الحبة متاعو تتبل ويطيب بالكدا. ومن بعد باش نقشر له البطاطا. ولادي يموتوا على البطاطا في الكسكسي والا في الروز والا في النواصل ولا في اي حاجه نطيبها ونفورها يحبوا ديما معها البطاطا. دونك خذيت 3 كعبات بطاطا قصيت كل واحده في 2 وباش نحطها تغلي مع الصوص متاعي. عندي الحمص مكنجل اما طيب بطبيعته دونك باش نحطه في الاخر. هذه هي التسقيه الاولى وقت اللي نحضر في الكيك. هو قاعد يفور التفويره الاولى متاعو. ومن بعد باش نقلي قرون الفلفل اللي حضرتهم اللي ريتوهم وكهو. هذا باش يكون عشانا وباش يكون فطور الصباح متاعنا متاع غدوه والجوتي متاع الصغار اللي هزوا منها لليكول. حسيلو يا عين ربي والله العبد قد ما هو واقف في الكوجينه. راكم كرهتوها الكوجينه معايا. اما ذاك هو التطيب خاصه المراه اللي تخدم، المراه اللي في الدار والله يعينها ربي خاطر ما تقعدش بتاتا انه ما تعرفش القعاد. هاو هذه وخاصه كي يبدا عندها اولادها صغار التخميل والقضيه يدوا فيه تخوه نهار كامل وهو العبد ما يقعدش. اما المراه اللي تخدم كي تروح تجري عندها 70,000 حاجه باش تعملها في دارها. هوا معون هوا صابون هوا تبديل ديكور هوا تنظيف هوا غبره. والقضيه ما تحلى وما تكثر كان كي يبدا العبد تعب وما يعينوا في حد شيء. والفيديوهات الجايين باش يهزوا لكم المورال على خاطر بالحق فيديوهات متاع وحده تعبه وخلات الحبل على الجراره كيف ما يقولوا ونسيت روحها ونسيت دارها وهملت امورها الكل وتوا ظهر لها باش ترجع وتنشط
وتركح دنيتها الكل، خصوصا اللي حماتي جايه واسكتوا برك. مش عارفه كيفاش باش نعمل. اما ذاك هو توا اللي صار اللي خلطت عليه نظمته. حماتي بطبيعتها هي تعرفني، ما انت تعرفني بنقضي بجهدي، وفي بالها ولادي مازالوا صغار، وفي بالها بيا نخدم. دونك الحقيقه ما تغزرش التراكن وما تقوليش هذه شبيها، ما الواحد يحشم، خاصة اللي كوجينتي صغيرة، هي دارها كبيرة، دونك تبارك الله كوجينتها كبيرة وفيها برشا دي زيليمون وكل، عندها وين تخمل وتنظم. اما كوجينتي قد الطرف بالله العظيم، قد ما الواحد ينظم ويخمل ما عادش مش لاقي حتى وين يحط. كملت الروز متاعي كيف ما قلت لكم، سقيته مرتين، اتفقدت الحمص اللي حطيته في الاخر لقيته طايب بطبيعته دونك تاب. قليت قرون الفلفل وحطيت الطبق التقديم كيف ما شفتوه، وجاي بنين يهبل. اللحم والثوم يمشيوا برشا مع بعضهم، حصيلو جاي بنين بنين بنين، ولادي يعجبهم برشا. ومن غدوه هزيت منه للخدمه، وكاو نكون ضمنت حصيلو، ضمنت الفطور والعشاء والدنيا الكل. الكيك متاعي خرج من الفور، هاتا نوريكم بعد ما نقصو كيفاش باش يبدا من داخل، واسكو طيب في حقه ولا. زدتو اللوز باش نبنوا بالحق، ديما اللوز والفواكه الجافه نزيدهم باش يعطيو نكهه اضافيه. هذه بعد ما كملت نيم دنيتي الكل، وبعد ما تعشينا، بعد ما حضرنا رواحنا باش نرقدوا، خرجت هيك الكيك باش بعد ما برد من الطبق متاعو، وباش نقصه باش نوريكم النتيجه، باش ما نخبي عليكم حتى شيء، هكا تكونوا تبعتوني من الاول للاخر. ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم ونال استحسانكم. بالطبيعه ما تنساوش باش تدخلوا معايا للباج فيسبوك اللي عملتها جديده اسمها روتينات مع سنانه وروني غادي. وبالطبيعه ما تنساوش تخليوا لي تعليقكم، كسوا عندكم ملاحظات ولا تحبوا تشجعوني ولا تقولوا لي كلامكم الحلو اللي بالحق يهز المورال ويشجعني باش نواصل في تكبير هالقناة هذه اللي كبرت بيكم ومعاكم، ويعطيكم ألف صحة بالحق. وسامحوني على صوتي اليوم، راني تعبة شوية، ما هني رجعت لكم كل نشاط وحيوية وطاقة إيجابية، ما تخافوش، كل شيء ميتش يوفر ولا خوف من الفقر. نبوسكم برشا، نحبكم برشا برشا برشا، ردوا بالكم على رواحكم، وتلقاو في الفيديو القادم إن شاء الله، وبسلامة.